بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، والنهاردة هنكمل كلامنا عن نصوص محرفة مهمة جدا ومؤثرة جدا. وزي ما قلنا في المرات اللي فاتت، خلي بالك من أنهي مخطوطات هي اللي فيها التحريفات، وهل التحريفات دي انتشرت في كل المخطوطات ولا لا. وفي النهاية بنسأل سؤال: كيف نستطيع أن نثق في هذه المخطوطات وهذه الشواهد وقد حدث فيها كل هذا التحريف؟ في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. وهنبدأ النهاردة بمجموعة من النصوص، أو النصوص التي تتكلم عن إن المسيح قال أنا هو الألف والياء، البداية والنهاية. كم نص كده موجودين في سفر الرؤيا، هو ده النص الوحيد أو هو ده السفر الوحيد اللي بيحتوي على نصوص المسيح فيها بيقول أنا هو الألف والياء، أو أنا هو البداية والنهاية، أو أنا هو الأول والآخر. وكثير من المسيحيين بيحبوا يستدلوا بهذه النصوص على ألوهية المسيح، على أساس إن في نصوص في العهد القديم بتقول إن الإله هو الأول والآخر والبداية والنهاية والألف والياء. طبعا النصوص دي عامل عنها الشيخ عرب ربنا يحفظه ويبارك فيه بحث كبير اسمه أنا هو الألف والياء، الأول والآخر، البداية والنهاية، أيا كان ترتيب المصطلحات أو الكلمات. ووضح إن الغالبية العظمى من النصوص اللي فيها ادعاء إن المسيح بيقول أنا هو الألف والياء، الأول والآخر، البداية والنهاية، أيا كان، أغلب هذه النصوص محرفة، فيها إضافات، فيها لعب، فيها تبديل وتغيير. وتقريبا مفيش غير نص واحد بس هو الوحيد اللي مفيهوش مشاكل في المخطوطات. وبنضطر إن احنا نسأل سؤال في غاية الأهمية: هل لو احنا عندنا نصوص بتعلم ان المسيح هو الله، بعض هذه النصوص محرفة، بمعنى ان مثلا ابن الانسان اتغيرت بقت ابن الله، او النص ما كانش فيه ابن الله اصلا وتم اضافة ابن الله، لو بعض هذه النصوص محرفة، هل نستطيع ان نثق في باقي النصوص؟ يعني ايه هل نستطيع ان نثق في باقي النصوص؟ ما انت عندك النصوص التانية ما فيهاش اختلافات ما بين المخطوطات، يبقى النصوص دي اصيلة. بنضطر نسأل سؤال في غاية الأهمية متعلق بالنقد النصي وقصور النقد النصي المبني على المخطوطات الخاصة بالكتاب اللي احنا بنعمل له نقد نصي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني باختصار، نص زي متى 28-19، النص ده ملوش اي اشكال مختلفة في كل المخطوطات، لكن على الاقل عندنا اقتباسات يوسابيوس القيصري. طب افرض ان احنا ما كانش عندنا اقتباسات يوسابيوس القيصري، لكن في عندنا مثلا ادله داخليه لما نقارن ما بين المعموديه الثالوثيه اللي بيدعيها انجيل متى والمعموديه اللي مذكوره 5 مرات في اعمال الرسل. المقارنه دي بتبين مشكله: لو كان المسيح فعلا علم ان هم يعمدوا باسم الاب والابن والروح القدس، ليه التلاميذ عمدوا باسم يسوع بس في اعمال الرسل؟ فمن هنا، حتى من غير إشكالية اقتباسات يوسابيوس القيصري، الكثير جدا من العلماء بيقولوا إن هذه الصيغة الثالوثية فيها مشكلة. يا إما كاتب الإنجيل وضعها على لسان المسيح والمسيح ما علمش كده، يا إما ده تحريف مبكر جدا، وهذا التحريف المبكر جدا انتشر لغاية ما لقى قبول وبقى موجود في كل المخطوطات. وبنضطر نسأل نفسنا سؤال في غاية الأهمية: هل عندنا حالات نصية الشكل الصحيح للنص موجود في 5 6 7 مخطوطات بس والباقي كله في الشكل المحرف؟ أيوة. طب هل عندنا حالة نصية أو أكتر من حالة الشكل الصحيح للنص موجود في مخطوطتين 3 بس والباقي كله في الشكل المحرف؟ أيوة. طب هل عندنا حالة نصية فيها إن الشكل الصحيح موجود في مخطوطة واحدة بس يونانية والباقي كله في الشكل الخاطئ؟ أيوة. بغض النظر عن أمثلة دلوقتي، لكن الموضوع ده يستحق بحث بالكامل. ففي النهاية، هل مقبول إن احنا نلاقي إن الشكل الصحيح، أو نفترض إمكانية إن الشكل الصحيح للنص اندثر تماما ولم يعد موجودا في أي مخطوطة على الإطلاق؟ أو بمعنى أصح إن التحريف حصل في زمن مبكر جدا لدرجة إن شكل واحد بس هو اللي استمر في التقليد النصي، والأشكال الباقية كلها اندثرت وما عادش في مخطوطات
بتبين أو بتحتوي أي أشكال أخرى. ده ممكن جدا ووارد جدا إنه يحصل. فبالتالي حتى لو في نص ليس عليه أي خلافات ما بين المخطوطات، نصوص مثلا بتدعي إن المسيح بيقول أنا هو الألف والياء، أو أنا هو البداية والنهاية، أنا هو الأول والآخر، في عندنا نصوص تانية في نفس الموضوع محرفة، يبقى الموضوع ده النساخ بيحرفوا فيه. دي أول نقطة. تاني نقطة، إن بما إن هذه النصوص مش لاقيين ليها مخطوطات تحتوي على أشكال أخرى، هذا لا يعني بالضرورة بشكل يقيني بشكل قاطع إن النص ده اللي وصل لنا في كل المخطوطات ليس نصا محرفا. نرجع بقى للنصوص. هنبدأ بسفر الرؤيا الإصحاح الأول العدد 8. النص بيقول أنا هو الألف والياء البداية والنهاية، يقول الرب الكائن الذي كان والذي يأتي القادر على كل شيء. في برضو إشكالية تفسيرية، هو النص ده على لسان مين ومين اللي بيتكلم؟ المهم إن احنا بنلاقي إن أنا هو الألف والياء البداية والنهاية، عبارة البداية والنهاية دي فيها خلاف في المخطوطات. فبنلاقي هنا الإنجيل الشريف بيقول أنا الألف والياء بس، وهنا أنا الألف والياء ما بين قوسين البداية والنهاية، دي اليسوعية، وبعدين العربية المشتركة أنا الألف والياء بس. وزي ما قلت في خلاف هو مين اللي بيقول هذه النصوص، هل هو المسيح ولا الآب؟ وده بيتراجع من السياق بقى والكلام. ففي هنا النص اليوناني ايجو ايمي تو الفا كاي تو اوميجا، يعني هو بيقول أنا هو الفا واوميجا، مش الألف والياء. الألف والياء نص عربي نص عبري، لكن بحسب اليوناني المسيح بيقول أنا هو الألفا والأوميجا. إيه الألفا والأوميجا؟ بالترجم يعني هو قال بالعبري ألف وياء وانت رحت مترجمها يوناني ألفا وأوميجا. المهم هنا في عندك هامش بترجع تلاقي ان النص مختوم عند أوميجا، حرف الأوميجا دي كابيتال، السينائية متصلحة. الأصل بتاع السينائي كان بيقول إيه؟ أرخي كايتلوس، بداية ونهاية. اللي مختوم عند ألفا كايتو أوميجا السينائية المصحح الأول، السكندرية الأفرايمية، وهو ده اللي موجود في الغالبية العظمى من المخطوطات. وبعدين في الشكل الثاني بعد ألفا كايتو أوميجا أرخي كايتلوس موجود في شوية مخطوطات، وبعدين في مخطوطة بتقول هي أرخي وكايتوتلوس، اللي هو بيحط أداة تعريف قبل أرخي وتلوس عشان يبقى الأول والآخر. في مخطوطة هنا بتقول أرخي كاي توتلوس، يعني أنا أول والآخر. المهم إن النص ده ملعوب فيه، وده أول نص من النصوص اللي بنبتدي نشوف فيها لعب فيما يخص الألف والياء الأول والآخر البداية والنهاية. في عندك نص تاني في الرؤيا 1:11 في الفان دايك بيقول قائلا أنا هو الألف والياء الأول والآخر والذي تراه اكتب في كتاب وأرسل إلى 7 كنائس كذا كذا. في باقي الترجمات مفيش أنا هو الألف والياء الأول والآخر. في واحد فاجر في بداية كلام المسيح راح ضايف أنا هو الألف والياء الأول والآخر، فده مش موجود في الترجمات التانية. تيجي تبص هنا لجوسس هو كذا كذا، مفيش ألف وياء وبداية. تيجي تبص هنا ادي كلمة ليجوسز اللي هو قائل كذا او يقول، يعني في عندك بعديها اضافة كبيرة ايجو تو الفا كاي تو اوميجا انا I am the alpha and the omega بروتوس كاي هو اسخاتوس. بروتوس كاي تو اسخاتوس ده يترجم الاول والاخر. ده موجود فين؟ في مخطوطة. في بقى عندك صيغة تانية منها، وخلي بالك برضو هنا انه من غير العبارة دي ده اللي موجود في الاقدم والاصح والغاية الماجوريتي تكست، يعني هو ده اللي موجود في الغالبية العظمى من المخطوطات اليوناني. في بقى عندك اضافة اللي هو ايجو ايمي. هنا ايجو انا تو الفا كاي تو اوميجا من غير I am. هنا بقى ايجو ايمي I am تو الفا كاي تو اوميجا the alpha and the omega هو بروتوس كاي هو اسخاتوس كاي كذا كذا، ويكمل بقى. ده موجود في مخطوطة، وده اللي موجود في التكستس ريسبتس في النص المستلم. خلي بالك حتة ان الناس يعني بروتوس كاي هو اسخاتوس، لا هو بروتوس كاي هو اسخاتوس. وهنا مش الفا اوميجا، لا تو الفا كاي تو اوميجا. اداة التعريف مهم. وهنا ايجو كذا، لا ايجو ايمي ايام كذا كذا. ده طبعا مثال لبعض النصوص الشيخ عرب
تناول باقي النصوص وبين ان فيها اختلاف في ترتيب الكلمات ولعب كده في المخطوطات، وبعدين في النهاية يعني بيصيغ اللي انا قلته، ان بما ان ثبت انك بتلعب في الحتة دي ان المسيح قال كذا، نلاقي نصوص محرفة ما ينفعش تستشهد بنصوص. انت كده، انا من رأيي انت كده افقدت الموضوع ده مصداقيته، لان الموضوع ده فيه نصوص محرفة. وبأكد وبقول لو كان النساخ وجدوا كفاية في نصوص تانية ما كانوش اضافوا في النصوص اللي احنا لاقيينها محرفة. نص تاني في بطرس الاولى 5:1: اطلب الى الشيوخ الذين بينكم انا الشيخ رفيقهم والشاهد لآلام المسيح. الشاهد لآلام المسيح. فهنا بقى في اليوناني تو خريستو، بدل ما الشاهد لآلام المسيح آلام الإله، تو ثيو. ده موجود فين؟ في البردية 72 من أهم البرديات. عادي جدا إن احنا الكلام يبقى واضح إنه عن المسيح، أغير كلمة المسيح أخليها الله يبقى تأليه المسيح. لعب كده بسيط جدا علشان نخلي نصوص كثيرة تؤله المسيح. كيف نثق فيما بعد في البردية 72، والبردية 72 بتحرف تحريفات في غاية الأهمية زي كده. هنا في سياق في كورنثوس الأولى من 10-9. السياق هو إن الكلام عن إله العهد القديم وعلاقة المسيح بإله العهد القديم، حاجات كده. نقرأ هنا مثلا في كورنثوس الأولى 10:4-5، ده في ترجمة الفان دايك: وجميعهم شربوا شرابا واحدا روحيا لأنهم كانوا يشربون من صخرة روحية، تابعتهم الصخرة كانت المسيح، لكن بأكثرهم لم يسر الله لأنهم طرحوا في القفر. لم يسر الله، في كلام عنه. وبعدين ولا نجرب المسيح كما جرب أيضا أناس منهم فأهلكتهم الحيات. طب النص بيقول لا نجرب المسيح، ولا لا نجرب الله، ولا لا نجرب الرب؟ في مدعكة هنا. ليه؟ علشان ده كلام متعلق بالعهد القديم، زي النص اللي احنا شفناه قبل كده: مين اللي أنقذ المصريين من فرعون؟ المسيح. ده معروف ان إله العهد القديم. لا، ده المسيح. يبقى المسيح هو إله العهد القديم. هي دي العقيدة اللي هو عايز يطلعها لك. هنا تشوف في النص اليوناني الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن كلمة خريستون، مسيح، ما تجربش المسيح. ده اللي موجود في البردية 46 وبيزا ومخطوطات تانية، وده اللي انتشر لغاية نص الأغلبية. وبعدين في عندك لا تجرب الرب، والرب هنا تمشي إلى العهد القديم أو المسيح. ده اللي موجود في السينائية والفاتيكانية والأفرامية ومجموعة تانية كبيرة من المخطوطات. وبعدين في عندك مخطوطة لطيفة ظريفة حلوة أمورة، المخطوطة السكندرية، مش أي مخطوطة والسلام. لا تجرب الله، هنا لا نجرب الله. هنا بقى في عندنا مشكلة. هو المفروض النص الأصلي يكون لا نجرب المسيح كما جرب أيضا أناس منهم، فيبقى النص ده هو المفروض لا نجرب المسيح ولا لا نجرب الله. أنا بقول غالبا لا تجرب الرب، والرب هنا المقصود به لا العهد القديم. لكن لا، احنا نغير الرب نخليه المسيح، علشان لما السياق يكون بيدي على الكلام عن إله العهد القديم يبقى لا تجرب المسيح، يبقى المسيح هو إله العهد القديم. هنا برضو المرجع الثاني اللي بيجيب لك الاختلافات ما بين المخطوطات، عندك تون خريستون. قال لك تون خريستون دي اللي موجودة في الماجوريتي تكست وفي التكستس ريسبتس. في عندك خريستون باختصار في البردية 46، وتون خريستون باختصار تاني موجود في بيزا وكذا وكذا. طب مين اللي بيقول الرب؟ السينائية والفاتيكانية. ولاحظ ان كتير من النقاد لما السينائية والفاتيكانية بيتفقوا كانت بتبقى المشكلة خلصت يعني. لا، عادي. وبعدين الرب اتحرفت لله في السكندرية. يعني انا لما بشوف بصراحة يعني غالبا اختيارنا صح. المشكلة صعبة شوية لكن غالبا اختيارنا صح. انا لو مكانهم اديها تقدير سي، وتقدير سي، وهختار كوريوم الرب. حابب اقول حاجة علشان لو حد علق وقول لك انت بتختار على مزاجك ومش الموضوع في النهاية اهواء بشر. يعني انا اقدر اصيغ الحجج اللي تدعم اختياري، وهم بيصيغوا حجج تانية تدعم اختيارهم، وفي الاخر الموضوع اختيار بشر. البشر هم اللي بيحددوا ايه هو النص اللي مفروض نعتبره مقدس
وعلى أساس النص اللي هنعتبره مقدس نستنتج منه عقائد ونبني عليه إيمان. الموضوع مش بسيط. نص تاني في لوقا 2:40: وكان الصبي ينمو ويتقوى بالروح ممتلئا حكمة وكانت نعمة الله عليه. هتلاقي كلمة بالروح دي اتحذفت، وكان الطفل ينمو ويتقوى ممتلئا حكمة كذا كذا. هنا كلمة ينمو يتقوى كذا ممتلئا حكمة وكذا. هنا عندك كلمة بنيوماتي بالروح كده، ده موجود في الماجوريتي تكست وفي التكستس ريسبتس. وبنيوماتي مختصرة ده موجود في السكندرية ومخطوطات كتير. ولاحظ ان هنا اقدم مخطوطات وصحها ما فيهاش بالروح. السينائية اتفقت مع الفاتيكانية وبيزا، خلصت المشكلة. طيب سؤال، هم ليه اضافوا بالروح؟ يعني ليه الصبي ينمو ويتقوى بالروح؟ ليه تم اضافة العبارة؟ يعني ليه النص وكان الطفل ينمو ويتقوى ممتلئا حكمة وكانت نعمة الله عليه، ليه ده لوحده مش كفاية؟ وجدوا الحاجة الى اضافة بالروح لان النص كده لا يعطي اي انطباع لجانب غير جسدي في المسيح، وكأن المسيح انسان طفل عادي جدا جدا ما فيهوش اي مكون اخر روحي. خلي بالك الله روح، فاهم ازاي؟ فكأن في مكون روحي او الهي في المسيح هو اللي بيخلي الجانب الجسدي ينمو ويتقوى وكذا. في يوحنا 19:5 نص تاني: فخرج يسوع خارجا وهو حامل إكليل الشوك وثوب الأرجوان فقال لهم بيلاطس هو ذا الإنسان. يعني إيه قال لهم بيلاطس هو ذا الإنسان؟ يعني شوف، اليهود طبعا كانوا بيدعوا وأنت إنسان تجعل نفسك إلها، ما هو ده إنجيل يوحنا. فكأن بيلاطس بيقول شفت احنا عملنا فيه إيه؟ أهو مجرد إنسان، المسيح مجرد إنسان. في بعض النساخ وجدوا ان هذه العبارة ضد ألوهية المسيح. المسيح مش مجرد إنسان، فراحوا في مخطوطة في غاية الأهمية، البردية 66 ومعاها مخطوطات لاتينية حذفت عبارة هو أنثروبوس الإنسان، هو ذا الإنسان، إنسان، حذف عبارة هو الإنسان هو أنثروبوس، فبقت فقال لهم بيلاطس هو ذا، يعني آدي المسيح كده، يعني من غير هو ذا الإنسان. ما لازم تفهم الكلمة دي في سياق بيلاطس، في سياق خرج يسوع وهو حامل إكليل الشوك وثوب الأرجوان متمسخرين عليه. ده معناه إيه؟ ده مجرد إنسان، إيه ولا حاجة، ما فيهوش حاجة، ما هواش زي ما انتوا بتدعوا انت انسان تجعل نفسك إلها او في حاجة مميزة فوق البشر. هو ده إنسان نقدر نمسح بيه الأرض عادي جدا. فالناسخ وجد لا، العبارة دي بتشير كأن فعلا ما فعله بيلاطس في المسيح معناه ان المسيح مجرد انسان وده ضد ألوهيته، فرحوا حذفوا الانسان، فبقى قال لهم بيلاطس هو ذا. طبعا بأكد على فكرة ان الشكل ده هو اللي موجود في اقدم بردية ومعاها مخطوطات لاتيني، يعني في نوع من التوزيع. وده يعتبر اذا كان هم بيشهدوا ان لا ده شكل محرف، والتحريف ده ليه؟ يبقى ده تحريف تم مبكرا جدا لدرجة ان البردية 66 في هذا التحريف، او ان ناسخ البردية 66 هو الذي يقوم بهذا التحريف. الخلاصة ان هذه الشواهد مفروض تفقد مصداقيتها. نص تاني في رسالة كورنثوس الأولى 15:47: الإنسان الأول من الأرض ترابي، الإنسان الثاني الرب من السماء. كلمة الرب دي مش موجودة. الإنسان الأول جاء من الأرض من التراب، والإنسان الثاني جاء من السماء. يعني إيه الإنسان الثاني جاء من السماء؟ هو بيتكلم عن المسيح، بس في النهاية هو إيه؟ إنسان جاء من السماء. ما قالش الإله نزل من السماء وعاش على الأرض كإنسان، لا، ده هو إنسان نزل من السماء أو إنسان جه من السماء. بعض النساخ وجدوا الحاجة إلى أنهم يضيفوا عبارة الرب أو ما يشير إلى أن المسيح ليس مجرد إنسان. اللي يقرأ النص بهذا الشكل، الإنسان الثاني جاء من السماء اللي هو المسيح، قد يخطر بباله أن المسيح مجرد إنسان، فقال لك لا، هو مش مجرد إنسان. المخطوطات اللي بتختم أنثروبوس هي الأقدم والأصح، والمفروض أن الشكل ده موجود عند آباء كثر جدا.
في بقى إضافة الرب، يعني خلي بالك بدل أنثروبوس في هوكوريوس اللي هو إيه؟ الرب من السماء على طول. وبعدين بقى في شكل تاني، في شكل تالت بقى، اللي هو ده اللي موجود في بعض في السكندرية، والمصحح الثاني للسينائية غير، ومصحح الأول لبيزا، وده اللي انتشر في الغالبية العظمى من المخطوطات وكذا. بيقول الإنسان الرب من السماء، فيبقى الإنسان الثاني الرب من السماء. وفي بردية، البردية 46 بردية مبكرة جدا، بدل الرب بتقول أنثروبوس بنيوماتيكوس، إنسان روحي من السماء. كل ده ليه؟ لأن هم وجدوا إن النص لما بيقول كده الإنسان الثاني جاء من السماء وخلاص، يبقى كأن المسيح مجرد إنسان، ولا لازم نلعب في النص بطريقة نخليه مش مجرد إنسان. ففي ناس غيروا، والإنسان الثاني هنا هو ديوتروس أنثروبوس، الثاني إنسان من السماء. دي الترجمة الحرفية، الثاني هو ديوتروس أنثروبوس إكس أورانو، الثاني إنسان من السماء. هل هو مجرد إنسان؟ طب شيل إنسان حط هوكوريوس، الثاني الرب من السماء، الرب من السماء أشك. بعدين في مخطوطات تانية بتقول الثاني إنسان الرب من السماء. وفي شكل كمان في البردية 46 وده مبكر، الثاني إنسان روحي من السماء. أي تعديل يحاول يشيل من دماغك إن المسيح مجرد إنسان. نختم هذا الفيديو بنص موجود في الرسالة إلى العبرانيين الإصحاح 10 العدد 29. النص في الفان دايك بيقول: فكم عقابا أشر تظنون أنه يحسب مستحقا. يعني إيه بقى العقاب اللي يستحق واحد عمل إيه؟ من داس ابن الله وحسب دم العهد الذي قدس به دنسا وازدرى بروح النعمة. اللي يعمل كده يستحق إيه؟ فهنا عبارة الذي قدس به، في بعض الناس ممكن تفهمها على إن ابن الله هو الذي تم تقديسه بدم العهد، فبالتالي دي عقيدة شبه التبنيين، أو إن هكذا أصبح مسيحا، أو هكذا أصبح ابنا لله عندما تم تقديسه بدم العهد. ففي بعض المخطوطات عند عبارة إن هو كذا اللي هو الذي قدس به، مخطوطة مهمة، مخطوطة السكندرية حذفت هذه العبارة. إيه المشكلة يعني؟ وأظن في شكل آخر حاول يغير الصيغة علشان يبقى الذي قدس به مش عائد على ابن الله، مش متأكد، لكن ده التحريف اللي أنا كنت حابب أشير إليه. مخطوطة في غاية الأهمية، المخطوطة السكندرية وجدت العبارة دي ممكن تتفهم بشكل ضد العقيدة الأرثوذكسية، فنحذف العبارة اللي فيها مشكلة. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في فيديوهات قادمة بإذن الله عز وجل نستكمل عرض نصوص كثيرة محرفة مهمة جدا ومؤثرة. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن القناة تستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.